حبيبتي يلا خلينا نروح خلص بلا في. الله أعلم هلأ جوفين وين عم يدور عليكي بهالشوارع. يلا امشي معي خلينا نرجع. أنا ما بدي، ما بدي روح معك على أي مكان. ناندو أنا عم بترجاكي هلأ، عم قلك كرمالي، بترجاكي ناندو تعي معي على البيت، ما لازم تضلي برا. يلا. نانديني؟ نانديني انت هون؟ قلبت الدنيا وانا عم دور عليكي. هذا بريم. انت ردي. الو حبي. الو بلافي، هي انت؟ فكرتك نانديني، انت عنا عم تزوري شي؟ بريم لا بصراحة نانديني هي اللي اجت لعنا. شو هالحكي هاد؟ اسمعيني، إذا نانديني قريبة عليك بدي إياك تبعدي عنا. أنا عم بطلب منك إنه تبعدي عنا لأنه بصراحة ما بدي إياها تعرف عن شو عم نحكي، وبدي إياك إنه تخلي هالحكي سر بيني وبينك. آه. احكي لي شو القصة؟ الحقيقة أنا صار لي فترة عم خطط إنه بدي أعمل مفاجأة كتير حلوة مشان روحي نانديني. صحيح بدي أطمن إذا نانديني زعلانة مني على حد علمك، لأني بصراحة لسه لهلأ ما عيدتها بعيد ميلادها.